سعد الثاني واحد ابو الثاني كل احنا اخوان. انا ابوكم وعمكم وجدكم، عمري 81 سنة. اعتقد بالله العظيم بودي هنا اموت هنا بيناتكم هسه، وتشيلوني وتدفنوني، خرب حياتي اذا انا ما اشوفكم انتم مرتاحين. وهذا العراقي نزل وتحدى كل شي البطل، بالذلة لا ما قبل. لو كل دمعنا يصب نكران فضلك صعب، تبقى انت عشق القلب.